نصائح وتوجيهات، وقفات ومصارحات تهم المربين مع أطفالهم في الشهر الفضيل صوم العصافير. عادت حلا إلى البيت بعدما رجعت من مركز التحفيظ المجاور للمنزل، وذهبت لأمها لتطلب منها المساعدة. أمي، أريد منك أن تساعديني. أساعدك في ماذا يا حلا؟ وأنا في المسجد أخبرتنا المحفظة بأن نبحث عن غزوة حدثت في شهر رمضان أيام الرسول صلى الله عليه وسلم، وطلبت منا أن نلخص أهم ما جاء فيها في أسطر قليلة، ومن يشرحها ستعطيه جائزة. غزوة في شهر رمضان. تذكرت، غزوة بدر هي من أوائل الغزوات التي خاضها المسلمون، حيث كانت في 17 من رمضان. ولماذا سميت غزوة بدر بهذا الاسم يا أمي؟ نسبة إلى المكان الذي وقعت فيه، وهو بئر بدر الذي يقع بين المدينة المنورة ومكة المكرمة. بعدما اندلع القتال بين فريق المسلمين وفريق قريش، بشر النبي صلى الله عليه وسلم المسلمين بدعم الله تعالى لهم، حيث أرسل لهم ملائكة تقاتل معهم. وماذا حدث أيضاً يا أمي؟ في نهاية المعركة انتصر المسلمون، وخسرت قريش خسارة فادحة قتل منها أهم قادتها، منهم أبو جهل، وأسر المسلمون 70 رجلاً من المشركين، وتشتت باقي جيش المشركين وعادوا إلى مكة مهزومين. أما بالنسبة للمسلمين فقد استشهد 14 رجلاً وحققوا انتصاراً في معركة بدر، حيث قويت شوكتهم، وأصبح للدولة الإسلامية هيبتها وقوتها بين القبائل العربية الأخرى. وماذا يمكن أن نتعلم دروساً من هذه الغزوة؟ إن أهم ما جاءت به غزوة بدر هو تأكيدها على مبدأ الشورى، على اعتبار أنه مبدأ أساسي من مبادئ الشريعة، والمساواة بين القادة والجنود، وكذلك ثبات القائد يكون في ثبات جنوده، خاصة عندما يكون محبوباً لديهم. وأيضاً توفيق الله سبحانه وتعالى للمسلمين، وتقليل عدد الكفار في أعين المسلمين، والإكثار من ذكر الله سبحانه وتعالى، والأخذ بالأسباب، وإعداد العدة للمعركة، والتوكل على الله عز وجل مع الاحتياط. شكراً لك يا أمي. العفو يا حبيبتي. نصائح وتوجيهات، وقفات ومصارحات تهم المربين مع أطفالهم في الشهر الفضيل صوم العصافير. إعداد وتنفيذ جميع الأدوار إسلام البلبيسي. هندسة صوتية ومونتاج مروان أبو الحسنى.